قلت لها عمتي راني باغية نشري مكياج من، قلت لها من Shein. قلت لها هنايا في الترك خلص بزاف وممنوع اصلا، ما يدخلش للترك هنايا، ما يدخلش. انا حابة ندخل بصح ما عارف. نحط لكم فيديو عمري، ادخلوا جربوا، والله العظيم نربحتوا. يوصلوا. انا جا facteur طبطب في الدار وحط لي الصوالح. كاين بزاف مجربين بنيتي، كاع صحاب الصفحات عندهم صفحات كبار يروحوا يكذبوا يخيسوا على روحهم من نيتكم، غير يخسروا السمعة تاعهم من الحاجة فيها. وال problème البنات، روحوا نقولوا تقولوا نتوما تاع صحاب الصفحات راكم تبارطاجوا parce que نتوما تجيكم سهلة وتربحوا بالخف. يا problème تاعها البنات ماهيش حاجة اللي واعره، اي واحد يقدر يربح. تكون عندك تشافره فهمتي، يكون عندك الناس دايرين بك 30 واحد تلميه في عندك، راكي ربحتي حاجة، تربحي 10 تاع les cadeaux وتقعد تتعاود. ماشي حاجة تاع كذب ولا شي. انا ندير هكا في فرنسا parce que علاه نبلعوها ثما راهي تغري في الناس، فهمتي؟ والله العظيم غسل وجهي هنا الاول بالغسول تاع البنات. هذا الغسول نصايب عليه Dermokel، راني لاقيه عليه واحد النتيجة، بصح لازم نبدلو. انا في حاجة البنات jamais نكمل بغاسول بزاف. اما مي داك نحط لكم فيديو صغير ونفهمكم كيفاش ديروا، تبعوا الخطوات وتدخلوا من الرابط. اللي ما تعرفش l'application jamais شات من Shein ما غادي تفهمي والو فيها، ادخلي من الرابط وخلاص. واش راه ميرو؟ الحمد لله عمري والله. انت وليدك كي راه ميشو شوف فكرة نكرش. البنات اللي تكونوا في فرنسا كتبوا لي غير حاجة برك، est-ce que تخلصوا على الجمارك ولا ما تخلصوش؟ الحاجة الوحيدة اللي خايفة منها هي الجمارك. ما على باليش النظام تاع فرنسا، نتوما كي تشرو من امازون وكاع تخلصوا ولا ما تخلصوش؟ هاي مابيون، est-ce que تخلصوا على الجمارك البنات اللي تسكنوا في فرنسا، مضاري تشرو صوالح من فرنسا، مضاري تشرو صوالح خارج فرنسا. حنايا في الترك خلصوا بزاف دراهم، نخلصوا بزاف دراهم. انا داك النهار كسوة العيد تاع العام اللي فات خلصت تقريبا 600 ليرة داك الوقت اللي هي 25 اورو، بزاف انا بالنسبة ليا، فهمتوا؟ سما غير على تاع يعني انا شريت صوالح تاع 100 500 اورو، 1500 ليرة، خلصت 500 ليرة، يعني خلصت الثلث. كون شي انا 4000 خلصت 1000، بزاف، ماشي 1000، قل اكثر من 1000. علاه ما نشريش منها بزاف؟ parce que يعني خاسرة في l'affaire، فهمتوا؟ نخلص بزاف. عجبني صوتك. يوصلوا اختي، غير قولي لي اذا ربحتي 10 كادوات كامل ولا باطل. روحوا كتبوا لها حنين، je pense ربحت. اسمها نربح الثاني. شحال من خطره تربح وخطره تبارطاجي لكم هاد الكيسان شحال شابين ربحتهم. non مازال ماناش نخلصوا، mais رايحين يديروها. علاه رايحين يديروها؟ parce que وليتو تشرو بزاف من Shein، Shein ولات معروفة عندكم بزاف تشرو منها. قال لك بلي غادي يديروا كيما الترك. ان شاء الله برك خلونا نربحوا شوية ومن بعد ديروها تبريدي، نخلصوا على livraison c'est tout voilà. و livraison gratuite، كي تربحي livraison gratuite، فهمتي؟ même livraison gratuitement. بصح لازم في فرنسا واللي يدخل من ال site تاعك يكون اول مرة يدير compte في Shein. الى عنده من قبل ما تربحيش النقاط، تربحي حبيبتي. اذا كان عنده compte من قبل تربحي 0.01، واذا ما كانش عنده تربحي 0.05. انا من البارح تحلبت لها، تعلمت، ما تامنوش عقلكم وقعدت تخبوش عليا. واللي قال لك هذيك 300 دولار اللي تربحوها ما غاديش تقدري تخرجيها، ما تقدريش تخرجيها، بصح تقدري تصرفيها عمري. وما تصرفيش 300 دولار يعطوك 150 دولار. انا دروك درت les robes السيد غير زهري بهذيك 150 ما خلصش ب la carte تاعي، حطيت la carte تاعي، ضروري تحطي la carte تاعك، ولكن ما خلصتش. ودخلي تدخلي ب 5 اورو.